في هذا المقطع رح نشوف قصة أندرو تيت كاملة. ما هي ديانة أندرو تيت؟ ماذا فعل أندرو تيت؟ ليش انسجن؟ هل تم إطلاق سراحه أو لا؟ كله رح نشوفه في هذا المقطع. وقبل ما نبدأ، إذا مالك متابعني تابعني على السريع، رح أنزل لكم هيك سلسلات حلوة وبحث لكم عن شغلات ما كنا بنعرفها. إذا تابعتني لا تنسى تفعل زر الجرس، أهم شي مشان أول ما أنزل تجيك رسالة. بنفس الوقت لا تنسى تحط زر اللايك، كتير كتير مهم، بشجعني أنزل هيك. وبدي آخر شي تكتبولي بالتعليقات آراءكم بهذا الموضوع. طيب خلينا نتفق على شغلة. أندرو تيت الإنترنت والحكومة إله النظرة، والمسلمين نحن إلنا نظر عليه، فراح ينقسم هذا الفيديو لنصين. النص الأول بيحكي، أنا بحثت عليه بويكيبيديا وبحثت عليه على مواقع الإنترنت الأجنبية. شوفوا شو عم يحكوا عنه. أندرو تيت هو كان ملاكم، وبعمر العشرينات بدأ يعطي دورات بالملاكمة، وبفترة قصيرة جدا أندرو تيت انشهر على الإنترنت بشكل كبير، وتم حظره من أغلب مواقع التواصل الاجتماعي مثل الفيسبوك، اليوتيوب، الانستغرام. كل المواقع التواصل الاجتماعي تم حظره منها. وشوفوا السبب على الانترنت، على الويكيبيديا عم يقول بسبب كراهيته للنساء، بسبب اتهامات التحرش بالنساء والتجارة بالبشر. يا محمد، هذا اللي عم يحكيه الانترنت. طبعا أندرو تيت قبل ما ينحظروا حساباته كان عنده أكثر من 5 مليون مشترك، وفي هاشتاج باسمه عليه 13 مليار مشاهدة. يا محمد. طبعا أندرو تيت ما كان مسلم من قبل، أسلم من بعدين، وهذا الشيء ظهر على الانترنت وهو عم يصلي بمسجد بدبي. وركزوا لي على هي النقطة وحطوا لي تحت 3 شخطات رح أقراها من الكمبيوتر. يرى بعض أن إسلامه مجرد خطوة تكتيكية لكسب حلفاء أقوياء ثابتين داخل المشهد الأمريكي في مواجهة المنظمة الثقافية التي تحاربه. اختصارا عم يقول الانترنت انه يرى بعض الناس بتشوف انه أندرو تيت سبب اسلامه، او هي مو ما اسلم اصلا، هي خطة تكتيكية ليكسب شعب لإله ضد الحكومة. هالشي صحيح ولا لا؟ نحن ما بنعرف اي شيء، نحن لسه ما تأكدنا من اي شيء ابدا، فما بصير نروح ونحكي، ما بصير نحكي عليه بالسلبي والايجابي. طيب هون بيكون خلص الجزء الاول اللي هو نحن قلنا حنقسم الفيديو لجزئين. الجزء الاول طرف الانترنت، شو بيحكي الانترنت، شو بتحكي الحكومة، وهلا رح نحكي نحن شو بنفكر عن أندرو تيت. بعض المعلومات الخطأ اللي نحن بنعرفها انه أندرو تيت اصلا كان مسلم. لا، أندرو تيت ما كان مسلم، اسلم من بعدين. وبنعرف انه هو زلمة بزنس مان وبيحب يدعم الشباب. هاي وجهة نظرنا. طيب هلا رح نحكي عن وجهة نظري انا. بالبداية انا هذا الزلمة ما ارتحت له كتير، تمام؟ يعني حاطط وشوم وهيك وعم يصلي يحكي على الاسلام. فطبعا ممكن تقولوا لي انه ممكن يتوب، تمام، ما اختلفنا، بس بالنهاية ممكن يكون مثل ما قالوا خطة تكتيكية. طبعا انا عم بحكي يعني اراء، يعني عم بفكر هيك. يعني انا كتير محتار، ما بعرف، يعني انا شوي من طرفه شوي من طرف الانترنت، لقيته بالنهاية ما في شي مكشوف ابدا. بخصوص انه تسرح من السجن، لا ما عنا اي فكرة. على الانترنت مو كاتبين اي شي بخصوص السجن، بس انتشروا فيديوهات من كم يوم انه عم يقولوا انه اندرو تيت طلع ودخل على حجز بالبيت 40 يوم. فهالشي صحيح ولا لا؟ ما بنعرف حاليا، هذا اللي بنعرفه والله اعلم. وبس والله، هاي كانت قصة أندرو تيت. ما بنعرف شيء لسه، يمكن يكون أنا آرائي غلط، يمكن يكون الإنترنت غلط، يمكن تكون نحن كلنا غلط بفكرة، يعني بنظرتنا الإسلامية. وبس والله، هاي كانت قصة أندرو تيت. لا تنسوا تصلوا على سيدنا محمد. أهم شيء اللي عم شوفوا فيديوهاتي أكثر من 80% ما عم يشتركوا بالقناة ولا عم يحطوا لايك ولا شيء بالإحصائيات، فبتمنى أي واحد يشوف هذا الفيديو ينزل يشترك ويفعل زر الجرس. لو عجبتكم هاي السلسلة اكتبوا لي بالتعليقات شو آراءكم عن هاي السلسلة. وهذا انستغرامي كتير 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 مهم تروحوا تتابعوني هنيك. رح نزلكم يومياتي، رح نزلكم القصة، انتوا رح تسألوني اي شي بدكم اياه، رح احط لكم ستوريات اسئلة. فكتير كتير كتير الانستغرام اهم من هاي المنصة الصراحة يعني. فروح لهنيك تابعوني. وبس والله، شكرا على متابعتك لهون، سلام.